Alors هيا شوف، اليوم نديرو لكم غناية sans pipi، تجيو روحكم طشوا عليها بالمحارم. هاي شريف شريف، تجي روحك لطفي كتريه. هاي شريف ابعث الموسيقى. هاي باكي ما نغنيو اليوم بوراكة بوراكة معاها جاري سخون، اليوم بوراكة بوراكة ودولمة بالزيتون. هاي شريف، هاي ابعث الشريف الموسيقى هكا. أنا في رمضان عن بالي راح نخربطها، نحكم الماكلة sans pitié درك نخلطها، لا كان حبط ضعاف وش دخلني فيك، أنا المهم لازمت لي جاري معبي بالفريك، نعطيه عصرة قارص وزيد de préférence، قرن فلفل حار كيما الدربوكة يحكم la cadence، ندور عليها شوية دبشة داوي حالي، طرف اللحم بقري ودجاج عربي حناني، ونحط قدامي كيلو زلابية عزيزة ومعاها قلب اللوز، زيد شوية تاع الهريسة، وفي نص cortège طلع شكون هي العروسة، بوراكة بالعظم لابسة قندورة مطروزة، تمشي وتميل تمشي وتتبختر، تجري في ال terrain كيما كان باللومي الاخضر، à droite à gauche يديك الفوق، الناس اللي صايمين كل تقول. ودرك انا نحكي لك على ال deuxième plat، نقول لك الحق c'est bon غلبني رمضان هذا خطاك، راني جعت كي يدنا عن بالي، نطلع فوق الميدة ونشطح زندالي دالي، نخزر بنص عين من البعيد نبدا نكابر، صحن تاع الظلمة معبي لحم كله كعبر، يتحط قدامي نعطيه باليطاش، نعطيه بكسرة خسيس وخبز كوجه deux étages، لا كان غلبني نجبد عليه فرشيطه وموسى، نرسلو بدماغ ونقلب بيه تاع ربه ونص، ونغرقو في المرقه بالمغرب شي ما يبقى، نروح للسلطة نعطيها طول ورقة بورقه، هذيك حكشي نعقبها normal à l'aise، شوية vinaigrette و deux couches تاع مايونيز، يبقى ال dessert كيما يشوفني دور، معليش الناس اللي صايمه كل تقول. شوية قوة كيلو عين بقرة ندير بها مرقة حلوة، ولا كان ما لقيتش في الدار ما نداتش، لازمتني في العشاء مكرونة زبيباتش، الناس اللي صايمين معايا ما تقول اليوم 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 بوراكة بوراكة معاها جاري سخون، اليوم بوراكة بوراكة ودولمة بالزيتون، اليوم بوراكة بوراكة معاها جاري سخون، اليوم بوراكة بوراكة. والله صراحة والله نستعرف فيك نستعرف فيك. وما نحبك والله ما نحبك. والله لا نزيد نعاودها.